وبدنا نتزوج على عيد تريري، وبدنا نعمر بيت جديد. سمعنا عزوبي وهموم غير وتمام ومواعيد. سمعنا يا مرحب مرحبا جميلة. ضيعتني؟ ضيعك؟ ايه؟ ليش انت بتضيعي؟ تأمرني يا لحم حبيبي. حبيبي تصدق شو تصدق؟ تعبت لك حلك اياها. من انا وصغيره مغرومه فيك. من انت وصغيره؟ من انا وصغيره. ليش انا قد ايه اكبر منك؟ الله لا يوفقك. تصورني، بتعرف كم مره انا مصليه وقلي بليز بس على القليله تطلع وتحكي معي، بس بتصدق هيك برضه. انا لي فتره عم بروح عند حكيم نفساني، خليني فوت بصلب الموضوع. تصورني انا بعرف لي فتره يعني انا اول مره بحكي معك بصراحه. حياتي فضفي قول تصورني احكيلي. انا كثير بحاجه لك هالفتره. صبرني مدبرس؟ ايه مدبرس. ايه معك ديبرسيون؟ نعم مدبرس معك ديبرسيون؟ حديثك رطب على فكره. يا حبيبتي صباح النور. صبرني قول صبرني قول شغب عن الوعي. طب خليني احكي عم بقلب. ليكي لي فتره عم بروح عند حكيم نفساني انا. ما اسمعهم صح حبيبي. عندي كآبه مخيفه حبيبي. فقلت انا يعني الحبوب كلها اللي عم باخذها ما عم تنفع، ما بتزبط. قلت افضل حل صير صاحبي انا وياكي. تأمرني تأمرني حبيبي. نستنى نستنى عليك حدا امي. حياتي لا لانه بس شوفك صرت عم فرفح. تأمرني لانه بعطيك جود فايب. نعم بعطيك جود فايب يعني بس تشوفني هيك بتتفائل بترتاح. بتفائل هيدي. تأمرني يعني كل ما عم شوفك بصراحة جميلة. مثل إيه جامو جامو كل ما جامو جامو إيه كل ما بتطلع فيك إيه بقول يعني مثل ما بقول المثل شوف مصيبة غيرك بتهون مصيبتك. أنا ما عندي مصايب. لا أنت مصيبة عادي. كيف صار حكي يا بنحي؟ يعني بس تطلع فيك بقول إيه؟ أنا إذا هي هيك أنا مفروض كون الدنيا بألف خير. ما فهمت عليك قصدك. بدي اخذ صوره انا وياكي معلش هلا. تأمر اكيد لحتى كل ما احس بالكآبه بتطلع فيها بقول لا مزبوط الدنيا بألف خير. لا بنحب ما عم بفهم عليك. قصدك انه قصدك انه انا يعني انا مصيبه؟ مش مصيبه بس انه بشعه كثير. شو عم تحكي انت؟ لا شو بك بنحب عم تستغلني انه انا يعني قلبي طيب وحلوه وشايفه حالي قد الدنيا بتقلي بسعه؟ فصارت علاقتك شو بسعه؟ اصحبها ايه؟ اصحبها صحاب هلا بك صحاب. ليك انا ما ممكن فوت معك بعلاقه يعني وانت عم تقول عني بسعه. مش علاقه انا وياكي بس انه هيك صاحبي من بعيد لبعيد بس لا تعطيني تفاؤل. كيف يعني اعطيك تفاؤل؟ ما عم نقول لك ليك هالمنظر. ليك شو عامله برمضان؟ ملحم ضروري شوفك لانه انت صيام لحالك. ملحم خلص اسكت ملحم. منظرك بيقطع القبليه. ملحم تعرف ليه يا ملحم؟ تعرف ليه عم بتقول هيك؟ ليه؟ لأنه الدنيا كلها وصايد يا ملحم كلها وصايد. مزبوط إيه؟ أنا وصيت كبير. طب ما فينا نضل صاحبي أنا وياك يا جامو؟ لا يا ملحم. ليه؟ يا خيبة أملي فيك يا ملحم مهورة يا عيب الذوق.